السلام عليكم. الناس اللي عندها تكييفات تشتغل وتفصل كل فتره، يعني في ناس عندها تكييف بيشتغل 5 دقائق وبيفصل، او بيشتغل 10 دقائق وبيفصل. طب المشكله عندك في السنسور ده بيبقى عليه كميه تراب كتير، لازم تنظف السنسور ده. ده مشكله من المشاكل، يعني مش لازم كل المشاكل اللي تخلي التكييف بيفصل. ممكن يكون فريون، ممكن يكون مشكله عندك في الترموستات، ممكن عندك في كابوستر خارجي، ممكن عندك في مروحه، ممكن عندك حاجات كتير. بس مشكله من المشاكل ديت ان السنسور ده بيبقى عليه كميه تراب كتيره جدا فوق ما تتخيلها، فلازم تنظف السنسور ده او تشوف العائق بتاع السنسور ده. لو السنسور ده مدي لك الارم على الشاشه هنا بتغيره، يفضل انك تغيره. يعني انت نظفت ونفس المشكله موجوده، يبقى لازم تغير السنسور. السلام عليكم.